الشيخ عبد الله بن عمره يتفضل هنيه. وين عبد الله بن عمره؟ ابو عبد الرحمن. انا الحين والدي الله يحفظه تربطه علاقه قويه مع الشيخ رزق الله رحمه الله عليه، وانا تربطني علاقه مع العمده، واللي يبي يمدح رزق الله في قبره ويمدح العمده كنا مدح احمد هلال. هذه كسوه يا بن عمره، هذه اغلى بشت عندي جاني من شيخ، هديه لبس لي انا وانا هديه الشيخ عبد الله بن عمره ويستاهل. على راسي الله يحفظك. تستاهل انت مدحت رزق الله وعياله وهم تاج على رؤوسهم. الله يخلف عليك ويعطيك الله العافيه. يمسكم بالخير جميعا. اول شيء رزق الله بالنسبه لي الاب والاخ الكبير والشيخ وتاج الراس الله يرحمه، واولاده والله انهم في مقام اولادي واخواني، وهذه علاقتي مع القبائل كلها حقيقه. احمد العاصمي احمد هلال اخ عزيز ومعروف عندنا وعند جميع القبائل، عرفت؟ انا ما قد اخذت على مدخل الرجاجيل كسوه، والله لو اخذتها اقسم بالله. انا اقول لك طيب حاضر لكن تفتح علي باب يا اخوان. اول شيء والله ما اقول له حق، والله العظيم ما اتزلف ولا ابدح شيء الا بشيء اللي يخرجنا امام الله عز وجل، ورزق الله غني عن التعريف واولاده الله يوفقهم، عرفت؟ والله ما يرجع لي. على راسي ابشر. وين الاستاذ احمد عمر؟ هديه الاستاذ احمد عمر والله انه هديتك مني، والله انا ما قلت لا كلمه. السائل هذا شيخ احمد اعطى ربيع الله يخلف عليكم ويعطيكم العافيه. اما بالنسبه للشيخ مطار بن رزق الله يعطيكم العافيه، قال الله عز وجل في كتابه مثل كلمه طيبه كشجره طيبه اصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي كلها باذن ربها. وهم مثل هذه الشجره الطيبه النخله اللي شامخه في السماء، وهم شامخين في سماء تهامهم في كل مكان، والله يطول اعمارهم ويكثر من امثالهم ويحفظهم. الاستاذ رزق الله الله يرحمه كان زميلنا وحبيبنا، وهؤلاء اخواننا اخو تاج راسنا والله يحييهم، ونحن اخوانهم الصغار، ونسال الله ان لهم التوفيق وسلامه الجميع.